رب صل على الحبيب محمد وعلى آل محمد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. waxaan iskugu nimid makaankan inaan kalaamullaahi ku aqrino kalaamka ilaahay cawo isniin ah bisha ramadaan oo barakaysanna weli aan ku jirno. waxaan iskugu nimid madaxiisa ninka la yidhaaho axmed macalin cabdullaahi macalin sahal oo soo dalbada subcaan in loo duubo una niyeysahayo aabihiis oo ku dhintay america. ilaahay ka thawaabiyo ajri xasanaadna allah ka siiyo. culummada kale ah oo subac duubaysa oo isugu timi meeshaan makaankan khayrka badan waxaa ka mid a cabdiqaadir macalin nuur macow ayaa ka mid a. waxaa ku xigo xaaji salaad oo xasan cali oo loo yaqaano salaad diiqo maasha allah. waxaa kusii xigo macalin maxamed xuseen nuur oo loo yaqaano macalin xaraf. waxaa kusii xigo shariif ibraahim maxamed oo loo yaqaano shariif malag. waxaa kusii xigo ibraahim cabdullaahi yabarow oo ku magac dheer xidigow. waxaa kusii xigo macalin cabdullaahi oo cali xuseen oo ku magac dheer shimbirow. waxaa kusii xigo muxudiin cali xayle. waxaa kusii xigo axmed nuur deexey. waxaa kusii xigo cumar aadan. waxaa kusii xigo cabdiraxmaan macalin xuseen gaabow. waxaa kusii xigo xuseen xasan gadaf. waxaa kusii xigo cabdi samad shimuxudiin alasow iyo kaamiramaanka oo ah axmed maxamed axmed siyaad oo ku magac dheer geelle. marka ka faa'iidaysa waxaan insha allahu tacaalaa taariikhda aan subac duubayna waxay tahay 23 bishii 8aad 1438 oo ku beegan bisha ramadaan oo barakaysan oo ah 24 cawada bishii 9aad oo hijriyada. waxaa waaye 23 bishii 9aad 1438 oo bisha ramadaan insha allah. midda miilaadiyadana waxay tahay 18 bishii 6aad 2017. marka ka faa'iidaysa waxaan insha allahu tacaala haddii ilaa yidhaaho subacaas aan akrinayno insha allahu tacaala ha laga bogdo ha lagu tawaaduco insha allah ha lagu dadaalo. subaca waxaa noo bilaabayo macalinkayna macalin maxamed xuseen nuur oo ku magac dheer macalin xaraf. waxaa noo bilaabayo subaca macalin xaraf. waxaa noo toosihaayo معلم عبد الله وعلي حسين وكم عليه مع الشمرو. بالتوفيق وتوفنا مع الإيمان وارفع درجاتنا يا منجي المؤمنين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الرحمن الرحيم. ألف لام آيات الكتاب المبين. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك قال يوسف لأبي أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين. وكذلك يهديك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم. لقد كان في يوسف إخوته آيات للسائلين إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. يوسف أخرجوا الأرض يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقط بعض السيارة إن كنتم فاعلين. يا أبانا ما لك لا تمنى على يوسف وإنا له لناصحون. قال حتى نرتاح وإنا له لعابدون. قال إني ليحزنني أن تذهبوا فيها وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم له غافلون. قالوا لئنك لأذهب ونحن عصبة إنا إذا
خاسرون فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمر ماذا وهم لا يشعرون قالوا يا أبانا إنا ذهبنا ننطلق وتركنا يوسف عند متاعنا فكذب وما كذب من لنا ولو كنا صادقين قميصه بدعا كذبا قال بل صورت لكم أنفسكم أمرا جميل والله المستعان على ما تصفون وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام وأسروا بالراحة والله عليم بما يفعلون بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون ولما بلغ أشده آتيناه موعظة وكذلك نجزي المحسنين وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت حيث لك قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون ولقد همت به وهم بها لولا أرى برهانا كذلك جنبك عن السوء فدعيناه بغيبتنا المخلصين واتبع الباب وغدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب وأما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن وعذاب أليم علي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها كان قميصه تمام وكذب من الكاذبين كان قميصه تمام فكذب من الصادقين قميصه تمام وإنه من كيدكن إن كيدكن عظيم يوسف أيضا هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها يغيب شبابها وإنها لنراها في ضلال مبين سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكأ وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاشا لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسي فاستسمع وإن لم يكن مأمور ليسرنا ويكون من الصابرين قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تدرني كيدهن أصب إليه فأكن من الجاهلين فاستجاب له ربه فسمع كيدهن إنه السميع العليم لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين ودخل معه السجن فتيان قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا يأكل الطير لننبئنا بتأويله ما نراك من المرسلين قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما ذلكما مما علمني ربي إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وبالآخرة هم كافرون واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء بفضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون صاحبي السجن أرباب متفرقون خير بالله الواحد الرحمن ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم
ما أنزل الله بها من سلطان إن الحكم إلا لله لا تعبدوا إلا إياه ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون يا صاحب السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا وأما الآخر فيلزم فتكون غير من رأسه قضي الأمر الذي به تستفتيان للذي ظن أنه ناج منهم اذكر نعمة ربك فأنساه الشيطان إلى ربه فلبث في السجن بضع سنين وقال الملك إني أرى 7 بقرات سمان يأكلهن 7 عجاف و7 سنبلات خضر وأخرى يابسات يا أيها الملأ أفتوني في رؤياي إن كنت بالرؤيا تأمرون وما نحن بتأويل أمر العالمين نجا منهما وادكر ربهم فقنا له نبئكم بتأويل فأرسلون يوسف أيها الصديق أفتنا في 7 بقرات سمان يأكلهن 7 عجاف و7 سنبلات خضر وأخرى يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون قال تزرعون 7 سنين دبا فما حصدتم فذروا في سنبله إلا قليلا مما تأكلون ثم يأتي من بعد ذلك 7 شداد يأكل ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحسنون ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه وأكل فيه يحسنون وقال الملك ائتوني به فلما جاءه الرسول قال الرجل إلى ربك أسأل ما بال نسوة الأرض أتن أيديهن إن ربي بكيدهن عليم قال ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه قل حاشا لله ما علمنا عليه من سوء قالت امرأة العزيز الآن حصل الأموال راودت عن نفسها إنه لمن الصادقين ذلك ليعلم أني لم أكن برأي وأن الله لا يهدي كيد الخائنين وما أبرئ نفسي إن النفس أمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم وقال الملك ائتوني به لنفسي فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين واجعلني على خزائن الأرض حفيظا عليما وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر خير للذين آمنوا وكانوا يتقون وجاء إخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم لهم ورجلون ولما جهزهم بجهازهم قال ائتوني بأخ لكم من أبيكم فلا تروا عني هم بالكي وأنا خير المنزلين وإن لم تأتوني به فلا كيل لكم عندي ولا ترمون سنراودكم وإنا لفاعلون قال لفتيته اجعلوا بضاعتهم في رعالهم يعرفونها إذا انقلبوا إلى أهلهم لعلهم يرجعون لما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا منع منا الكيل وحاسب معنا أخانا نزل وإنا له لحافظون آمنكم عليه إلا كما أمرتكم بالعظيم أمركم الله والرضا وأرحم الراحمين ولما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم ردت إليهم قالوا يا أبانا ما نبغي هذه بضاعتنا ردت إلينا ونبين أهلنا ونحفظ أخانا ونزداد كيل بعير ذلك كيل يسير قال لنرسله معكم حتى تؤتوني موثقا من الله لتأتونني به إلا أن يعاد بهم فلما آتاهم موثقا قال الله على ما نقول وكيل وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد
وادخلوا من أبواب متفرقة وما أغني عنكم من الله من شيء ما كان يغني عنهم من الله من شيء إلا حاجة في نفس أبوها وإنه لذو لنا ولكن أكثر الناس لا يعلمون ولما دخلوا على يوسف آوى إليها ولم يراه نظرة بما كانوا يعملون فلما جهزهم بجهازهم جعل السراج في اليمين ثم أنزل القادر أن يصير إنكم لسارقون وأقبلوا عليه ما لا تفرقون قالوا نبغي سواع الملك ولمن جاء لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الأرض وما كنا سارقين فما جزاؤه إن كنتم كاذبين من وجد في ربه فوجده ذلك الظالمين فبدأ بأوعيتهم قبل وعاء أخيه ثم استخرجها من وعاء أخيه كذلك كدنا ليوسف ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك لا يشاء الله رفع درجات من نشاء وهو كل ذي عليم يسرق فقد سرقاه لهما قبل فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدأ له ولا تضر وكان والله ما تصفون قالوا يا أيها العزيز إن له معاذ الله أنه إلا من وجدنا متاعا عنده إلا الله يكون فلما سيسوا منه خلصوا نجيا قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في أبيكم فقولوا يا أبانا إن لم نكن سرقا وما جئنا إلا بما علمنا ما كنا لغير عابدين سرقا التي فيها وغير التي أخذنا فيها وإنا لصادقون بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل عسى يهديني من جميع إنه العليم الحكيم ثم قال يا أسفا على يوسف وقضيناه من الحزن فما كثير تالله تفتو تذكر يوسف حتى تكون علما أو تكون من الهالكين إنما أشكو بثي وحزني الله من الله ما لا تعلمون يا بني يذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة ما فيها الكيل وكسرت علينا إن الله يجزي المتصدقين علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه أنتم جاهلون إنك لأنت يوسف قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله عليك إنه من يتقي فإن الله لا يضيع أجر المحسنين قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين عليكم اليوم يغفر الله لكم وأرحم الراحمين بقميصي فألقوا على الجميع وسير واتوني بأهلكم أجمعين قصرت عين وعلى أبوه إلا جد ريح يوسف لولا أن تفندوا قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم فلما جاء البشير ألقاه على وجهه فتد بصيرا وأعلمه لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون قالوا يا أبانا استغفر لنا
وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من أن نزع الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء العليم الحكيم. قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أبدعني في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. ذلك من أنباء الغيب نوحي إليك وما كنت لديهم هو أمر وما أكثر الناس ولو حرصت بالمؤمنين وما تسأل من أجلهم إلا ذكر العالمين. وكأي من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم معرضون وما يؤمن أكثرهم إلا وهم مشركون. أفأمنوا أن تأتيهم غاشية بعذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون. هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا يوحى إليهم من أهل القرى أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم الأجر الآخرة الذين اتقوا فلا يعلمون. حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءوا بأسنا فنجيب من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الأمر يفسر آيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون. وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان تسقى بماء واحد ونفضل بعضها في الأخر إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. تعجب فعجب قولها إذا كنا ترابا إنا لفي خلق جديد. أولئك الذين كفروا بربهم أولئك الذين في عذاب أولئك أصحاب النار فيها خالدون. يستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب. يقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر ولكل قوم هاد. الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال. سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسائر بالنهار. ومعقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما له من دونه من وال. هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء ويجادل بالله شديد المحال. له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما يسجد
يملك ما في السماوات والأرض وما كان وإله بالغدو والآصال قل من رب السماوات والأرض قل الله قل فاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم ولا ضرا ولا سلما والبصير أم تستوي الظلمات والنور جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه عليهم والله خالق كل شيء والواحد القهار أنزل من السماء ماء فصالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا ومما توقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله زبد مثله كذلك يضرب الله الحق والباطل فأما الزبد فيذهب شفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض كذلك يضرب الله الأمثال للذين استجابوا لربهم الحسنى والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومنها ما كتب أولئك الأنصار أفمن يعلم أنما الذين يصلون ما أمر الله به والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويذرون بالحسنة السيئة أولئك لهم الدار جنات عدن يدخلونها ومن سرع من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار ينظر هذا الله من بعد ميثاقه ويخضعون ما أمر الله به أن يرسل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله بذكر الله تطمئن قلوبهم الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن قل ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا فلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل غريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله إن الله لا يخلف الميعاد قد استهزئ برسل من قبلك أرأيت الذين كفروا ثم عادوا فكيف كان عقاب أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت وجعلوا لله شركاء قل سموهم أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من قول زين للذين كفروا مرهم وسدوا عن سبيله ويضل الله فما لهم من هاد لهم عذاب في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أشق وما لهم من الله بواق مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار نورها دائم وظلها ذكرهم الذين اتقوا والكافرين النار والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك ومن الأحزاب من ينذر بعضه إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به يدعو إليه وكذلك أنزلناه حكما عربيا ولئن اتبعت أهواءهم بعد ما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله
من قبلهم فلله المكر جميعا يعلم ما تكسب كل نفس وسيعلم الكافر لمن ويقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن الكون الختام. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد الذي له ما في السماوات وما في الأرض وويل للكافرين من عذاب شديد. الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويقولون آمنا في ضلال بعيد. وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين الله ما يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. وإذ قال موسى لقوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ أنجاكم من آل فرعون يصومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. قال موسى إن تكفروا وما في الأرض جميعا وإن الله لغني حميد. ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب. قالت رسلهم في الله شك فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى قالوا إن أنتم إلى بشر مثلنا تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا فأتونا بسلطان مبين. قال لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا ولنصبرن على ما آذيتمونا وليتوكل المتوكلون وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا قال عليه ربنا نهلكن الظالمين لكم الأرض من بعدهم ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد واستفتحوا وخاف كل جبار عنيد ورائهم كأنه يسعى بماء سديد يتبعه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت في كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب أليم. مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء ذلك هو الضلال البعيد. ألم تر أن الله رفع السماوات والأرض بالحق يكذب ويأتي بأمر جديد وما ذلك على الله بعزيز. وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا الذين أم صبرنا ما لنا من معين. وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعد
وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم ما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتموني من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم. وأنزل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم تحيتهم فيها سلام. وضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويذل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. وإلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار ويصلونها في سقرا وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله وتمتعوا فإن مصيركم إلى النار. قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية وفي آياته يوم الله بين فيه وآخره. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار آتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس ومن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل إن ربي لسميع الدعاء. مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم عامدة وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب. ويقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل ولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال. صدقتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم فتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال. قد مكروا مكروا إلى الله مكروا وإن كان مكرا لتزول منه الجبال. ولا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام. يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار. وترى المجرمين يومئذ معرضين في الأسفار رافعهم بحمد الله وتشاء وجوههم النار. ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب.
تسبق بأمة أجلها وما يستغفرون وما تسألون يا أيها الذي نزل عليك وإنك لمجنون لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين تنزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منذرين نحن نزلنا الذي وإنا له لحافظون أرسلنا من قبلك في شيع الأولين يرسل إلا كانوا به يستهزئون كذلك يسوق في قلوب المجرمين فيه وقع سنة الأولين ولو فتحنا عليهم من السماء فظلوا فيه يرجون إنما سكر أبصارنا بل نحن قوم مسحورون ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين وحفظنا من كل شيطان رجيم إذا من استرق السماء فأتبعه شهاب مبين وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل شيء موزون وجعلنا لكم فيها معايش ومن لهم براسخين من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم وأرسلنا الرياح اللواقع فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكم وما أنتم له بقادرين وإنا نحن نحيي ونميت ونحن الوارثون ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين هو يبشر إنه حكيم عليم من سلسال من حمإ والجن خلقناه من قبل من نار سموم وقال ربك ربك الملائكة إني خالق بشرا من سلسال من حمإ مسنون إذا سويت ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين قال لما كنت لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمإ مسنون فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين ربي فأنزلني إلى يوم يبعثون فإنك من المنذرين إلى يوم الوقت المعلوم قال ربي بما أويتني لأزين لهم الأذيان وينهم المحيط منهم المرسل صراط علي مستقيم عبادي ليس لك عليه سلطان إلا من اتبعك من الغاوين كأنما لموعدهم أجمعين سبعة أبواب لكل باب برجل منصور المتقين في جنات وعيون بسلام آمنين ونزعنا ما في صدورهم من وعاصر المتقابلين يا نصر وما هم من أهل مخرجين رب عبادي أني أنا غفور رحيم وأن عليك والعذاب الأليم وعن ضيف إبراهيم قالوا سلاما قال إنا منكم مجنون قالوا لا توكلنا نبشرك بغلام عليم قال أبشرتموني مسني الكبر فبم تبشرون بشرناك بالحق فلا تكن من القانتين قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الله قال فما خطبك أيها المرسلون إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين يا لوط إنا لمنجوهم إلا امرأته قدرنا إنها لمن الغابرين ما جاء لوط المرسلون إنكم قوم منكرون فجئناك بما كانوا به يمترون أتيناك بالحق وإنا لصادقون أصل بأهلك بقطع من الليل واتبع الدار ولا يلتفت منكم أحد وامضوا حيث تؤمرون إليه ذلك الأمر أن دابر هؤلاء بعضهم مسلمين أهل المدينة يستبشرون إن هؤلاء ضيفي فلا تفضحوا ولا تخزون أولم ننهك عن العالمين قال هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين إنهم لفي سنتهم يعمهون فأخذتهم الصيحة مشرقين وجعلنا عليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل في ذلك آيات للمتوسمين لا بسبيل المقيم إن في ذلك آية للمؤمنين أصحاب الأيكة الظالمين منهم وإنهما لفي إمام مبين كذب أصحاب الحجر المرسلين آتينا آياتنا فكانوا عنها معرضين وكانوا يحيطون من الجبال بيوتا آمنين فأخذتهم الصيحة مصبحين على ما كانوا يكسبون ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل إن ربك هو الخلاق العليم ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم
المبين وقل إني أنا النذير المبين أنزلنا على المقتسمين جعلوا القرآن عظيم ربك لنسألنا أجمعين ما كانوا يعملون فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلهنا آخر فسوف يعلمون أنك يضيق صدرك بما يقولون بحمد ربك وكن من الساجدين حتى يأتيك اليقين الرحمن الرحيم أتى أمر الله فلا تستعجلوا سبحانه وتعالى عما يشركون تنزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده لينذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغين بشق الأنفس إن ربكم لرؤوف رحيم والحمير لتركبوها وزينة ويذوب ما لا تقومون وعلى الله السبيل بالأجل ولو شاء لأتاكم أجمعين هو الذي أنزل من السماء والأرض والجبال ومن شجر تصيبون بيت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل ثمرات إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون سخر لكم الليل والنهار والشمس الشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون وما ذرأ لكم إلى مختلفا ألوانه إن في ذلك لآية لقوم يذكرون وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية المسطورة وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم أنهارا وسبلا لعلكم تهتدون وعلامات وبالنجوم يهتدون فمن يخلق ومن لا يخلق أفلا تذكرون وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم والله يعلم ما تسرون وما تعلنون والذين تدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون وإذ أحياء وما يشعرون أيان يبعثون إلهكم إله واحد فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم موقنة وهم مستكبرون لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون إنه لا يحب المستكبرين وإذا قيل لهم ماذا أنزل ربكم قالوا أساطير الأولين أو نارهم كاملة يوم القيامة الذين يضلون عن بينهم على ساعة ما يصلون قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد فمر عليهم بسهم من فوقهم وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون ويوم القيامة يخزيهم ويقول أين شركائي الذين زعمتم كنتم تشاقون فيهم على الذين أوتوا العلم إنهم الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم فألقوا السلام ما كنا نعمل بأسوء ولا إن الله عليم بما كنتم تعملون أبواب جهنم خالدين فيها فلبئس مثوى المتكبرين وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم قالوا خيرا للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقين جنات عدن يدخلونها تجري من تحتها الأنهار لهم فيها ما يشاءون كذلك يجزي الله المتقين الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون هل ينظرون إلا أن
الساعة أو يأتي أمر ربك كذلك فعل الذين من قبلهم وأنذرهم الله كانوا أنفسهم يظلمون سيئات عاملها وبما كانوا به يستهزئون. وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء نحن ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء كذلك فعل الذين من قبلهم وأظهر الرسل إلا البلاغ المبين. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت ومنهم من هدى الله ومنهم من حمل عليه الضلالة فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. ترث الهدى فإن الله لا يهدى من يضل وما لهم من ناصرين. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث الله من يموت ولا يرد عليه حق ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ليبين لهم الذي يختلفون فيه وليعلم الذين كفروا أنهم كانوا كاذبين. قولنا لشيء أن نقول له كن فيكون. والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا لنبوئنهم في الدنيا حسنة والأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. الذين صبروا على ربهم يتوكلون. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا يوحى إليهم فاسألوا الذين كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. ومن الذين وكانوا سيئات أن يصف الله بهم العذاب يوم العذاب من حيث لا يشعرون. أو يأخذهم في تألهم فما هم بمعجزين أو يأخذهم على تخوف فإن ربكم لرؤوف رحيم. أولم يروا إلى ما خلق الله من شيء فتفيأوا ظلاله عن اليمين والشمائل سجدا لله وهم داخلون. ما في السماوات وما في الأرض من دابة والملائكة وما يستكبرون يخافون ربهم من فوقهم ويغفرون ما يؤمرون. تتخذوا إلهين اثنين إنما هو إله واحد فإياي فارهبون. وله ما في السماوات والأرض وله الدين واسبا فغير الله تدعون. من نعمة فمن الله ثم إذا مسكم الضر فإليه تجرون. ثم إذا كشف الضر عنكم إذا فريق منهم بربهم يشركون. إذا آتيناهم فتمنوا فسوف تعلمون. يجعلون لما لا يعلمون نصيبا مما رزقناك الله يرزق منها ما كنتم تفترون. لله البنات سبحانه وما يشاءون. وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كريم. يتوارى من القوم من سوء ما بشر به يمسكه على هون يدسه في التراب على ساء ما يحكمون. للذين لا يؤمنون ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة ولكن يؤخرهم بأجل مسمى فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. لله ما يكرهون وتصف ألسنتهم الكذب أن لهم الحسنى لأجل أن لهم النار وأنهم مفردون. الله لقد أرسلنا إلى أمم من قبلك عليهم الشيطان وما وليهم اليوم ولهم عذاب أليم. وما أنزلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. والله أنزل من السماء ماء فأحيا به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآية لقوم يسمعون. وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونهم الليل غداة من لبن ولصلصال لشاربين. ثمرات النخيل والعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا إن في ذلك لآية لقوم يعقلون. ربك إلى النار أن تتخذ من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون. ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس إن في ذلك
فما الذين فضلوا برد رزق والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة ورزقكم من الطيبات أفبالباطل يؤمنون بنعمة الله هم يكفرون وإذ قال ألم يروا إلى ويعبدون من دون الله ما لا يملكون رزقا من السماوات والأرض ولا يستطيعون تضربوا لله الأمثال إن الله يعلم وأنتم لا تعلمون ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجهرا هل يستوي الحمد لله والأكثرهم لا يعلمون وضرب الله مثل رجلين أحدهما أبكم لا يقدر على شيء وهو كل على مولاه أينما يوجهه يجده هل يستوي هو من يقول بيده وصراط مستقيم ولله غيب السماوات والأرض وما ما أمر ساعة إلا كلم البصر وهو وإن الله على كل شيء قدير والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السماء والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون ألم يروا إلى الطير مسخرات في جو السماء ما يمسكهن إلا الله إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون الله جعل لكم من بيوتكم سكنا وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا تستخفونها يوم ذعركم ويوم إمامتكم بأسبابها وأوبارها والله جعل لكم مما خلق ذيالا وجعل لكم من الجبال أكنانا وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر وسرابيل تقيكم بأسكم ذلك يتم نعمته عليكم لعلكم تسلمون وإنما عليك البلاغ المبين يعرفون نعمة الله وينكرونها وأكثرهم الكافرون يوم نبعث في كل أمة شهيدا ويوم نبعث من كل أمة شهيدا ثم لا يذر للذين كفروا ولا هم يستخدمون الذين آمنوا عليهم فلا يخفف عنهم ولا هم ينظرون وإذا رأى الذين أشركوا شركاءهم قالوا ربنا هؤلاء شركاء الذين كانوا من دونك وأبوا إليهم بقول إنهم لكاذبون وأبوا من الله ومن سلم الله ما كانوا يفترون الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ولا ذلك ما كانوا يمكنون ويوم نبعث في كل أمة شهيدا عليهم من أنفسهم وجئنا بك شهيدا على هؤلاء إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا تتخذون أيمانكم دخلا بينكم أن تكون أمة هي أربى من أمة إنما يبلوكم الله فيما يبينن لكم يوم القيامة ما وما كان الله لجعلكم أمة واحدة ولكن يضل من يشاء ويهدي من يشاء ويجزل لا تتخذوا أيمانكم دخلا بينكم فتزل قدم بعد ظهورها وتذوقوا السوء بما صددتم عن سبيل الله ولكم عذاب عظيم ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا إنما عند الله خير لكم إن كنتم تعلمون وعندكم ينفد وما عند الله باق وليجزين الذين صبروا أجرهم
ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون ما سلطان على الذين يتولون والذين هم بهم مشركون وإذا بدلنا آية مكان آية والله أعلم بما يتلون إنما أنت مفتر وأكثر لا يعلمون قل نزله روح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى للمسلمين ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه مثل لسان الذي يحلون إليه جميع وهذا لسان عربي مبين إن الذين لا يؤمنون بآيات الله لا يهديهم الله ولا هداهم الهدي إنما يفتري كذب الذين لا يؤمنون بآيات الله أولئك هم الكاذبون من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن ما شرع في الكفر صدق فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عليم ذلك بأن أنه مستحب الحياة الدنيا على الآخرة وأن الله لا يهدي قوم أولئك الذين طبع الله على قلوبهم وسمعهم وأبصارهم وأولئك هم الغافلون لا جرم أنهم في الآخرة هم الخاسرون وإن ربك للذين هاجروا من بعد ما فتنوا ثم جاهدوا وصبروا إن ربك بما جاهد غفور رحيم كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون وضرب الله مثلا قرية كانت آمرة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله وأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون ولقد جاءهم رسول من فكذبوا فأخذهم عذاب وهم ظالمون فكلوا مما وأكم الله على ربهم واشكروا نعمة الله كنتم إياه تعبدون إنما حرم عليكم الميتة والدم واللحم الخنزير وما أهل لغير الله به فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون متاع قليل ولهم عذاب أليم وعلى الذين هادوا حرمنا ما مسسنا عليك فيقلوا وما ظلمنا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون وإن ربك للذين عملوا سوء بجالة ثم تابوا من بعد ذلك وأنه إن ربك بما كان غفور رحيم اللهم آية لله حنيفا ولم يكن من المشركين شاكرا لأنه بالجزاء وآتينا صراط مستقيم وآتيناه الدنيا حسنة وإنا في الآخرة لمن الصالحين أوعينا إليك واتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك لا يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وأعلم بالمهتدين وعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولا صبرت الله خير للصابرين واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق مما يمكرون إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه سميع بصير آتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ولا يتخذوا من دونه وكيلا مع أنه إنه كان عبدا شكورا وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لا تفسدن في الأرض مرتين ولا تعدن عدوا كبيرا وإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا جديدا فتنسوا إلى الديار وكان وعدا مفعولا
ووهبنا لكم الكرة لأمددنا بالأموال والبنين وجعلناكم أكثر نفيرا إن عصمتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تطهيرا عسى ربكم أن يرحمكم ويردكم جعلنا جهنم للكافرين عزيزا هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما ويد الأبصار من شر الدعاء وخير وكان الإنسان عجولا وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا أن تنزلين ولتعلموا كل شيء فسلناه تفسيرا إنسان ألزمنا طائرا في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يقرأه اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مر فيها ففسقوا بها وحق عليها القول فدمرناها وكما أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها ومؤمنا أولئك كان سعيهم مشكورا كلا نمد هؤلاء وهؤلاء ربك وما كان عطاء ربك مغفورا كيف فضلنا بعضهم على بعض والآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا لا تجعل مع الله إلها آخر فتموت مذموما مخذولا وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك كبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربكم أعلم بما في نفوسكم أن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا ذا القربى حقا والمسكين وما السبيل ولا تبدل تبديلا المبدلين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك تبسطها كل البسط فتهجر مقصورا يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه كان بعباده خبيرا بصيرا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم إن وعدهم كان خطأ كبيرا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن مظلوما وجعلنا لبني سلطانا فلا يسرف في الأرض إنه كان منصورا ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا بالدين العهد كان مسؤولا وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم ذلك خير وأحسن تأويلا ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا تمشي في الأرض مرحا إنك لن تخلق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا ذلك كان سيئة عند ربك مكروها ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة
ولقد صرفنا يا القرآن يذكر وما يزيد إلا نفورا ما هو اليد كما تقولون إلى الذي تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحه إنه كان عليما غفورا. وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا. وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوا وفي آذانهم وقرا وإذا ذكرت ربك بالقرآن فتعوذ على آثارهم نفورا. نحن أعلم بما يستمعون به إذ يستمعون إليك وإذ تخرج يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسرورا. ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. وقالوا أإذا كنا عظاما ورفاتا أإنا لمبعوثون خلقا جديدا ونكون حجارة حديدا. مما يكبر في صدوركم فسيقولون من يعيدنا قل الذي فطركم أول مرة فسيعودون إليك الرؤوس ويقولون متى قل عسى أن يكون عليم. يدعوكم فتستجيبون بحمدي وتظنون أن لو قليلا. وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن إن الشيطان يفرق بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا. ربكم أعلم بكم إن يشاء يرحمكم وإن يشاء يعذبكم وما أرسلناك عليهم وكيلا. وربك أعلم بمن في السماوات والأرض ولقد فضلنا على النبيين بل وآتينا داود زبورا. الذين أنتم من دونه ما يملكون يضركم ولا تحويلا. أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محذورا. وإن من قرية إلا نحن مهلكوها قبل يوم القيامة أو معذبها عذابا شديدا كان ذلك في الكتاب مسطورا. وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون وآتينا ثمود الناقة مبصرة فضربوا بها وما نرسل بالآيات إلا تخويفا. وإذ لك إن ربك عاد بالناس وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة مأمورة بالقرآن ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا يا آدم فسجدوا إلا إبليس وأسجدوا لمن أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحترقن ذريته إلا قليلا. قال فما تبعك فإن جهنم جزاؤهم جزاء موفورا. واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وإذن ما يدعو الشيطان إلا غرورا. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان وكفى بربك وكيلا. ربكم الذي يزجي لكم الفلك في البحر لتبتغوا من فضله إنه كان بكم رحيما. وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه فلما نجاكم إلى البر أعرضتم وكان الإنسان كفورا. أفأمنتم أن نقصف بكم جانب البر أو نرسل عليكم عاصفا ثم لا تجدوا لكم وكيلا. أما أنتم أن نعيدكم به تارة نرى فنرسل عليكم عاصفا من الريح فنريكم بما كفرتم ثم لا تجدوا لكم علينا به تبيعا. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلنا على كثير مما خلقنا تفضيلا.
أناس بإمامهم فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره وإذا لاتخذوك ولولا أن ثبتناك لقد كنت تركن إليهم شيئا قليلا كيف الحياة وكيف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا إن كادوا ليستفزونك من الأرض يخرجوك منها وإلى الله يربطون حبك إلا لقد أرسلنا قبلك من رسلنا فلا تجد لسنتنا تحويلا أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسل الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهورا ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا وجاء الباطل إن الباطل كان زهوقا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا وإذا أنعمنا على الإنسان الإنسان أرد مرحا بثانيه وإذا مسه الشر كان يئوسا كل يعمل على شاكلته فيعقوب بعضه بمن يهدى سبيلا ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من علم إلا قليلا ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك ثم لا تجد لك به علينا وكيلا إلا رحمة من ربك إن فضله كان عليك كبيرا وإن اجتمعت الأنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل وما أكثر الناس إلا كفورا وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر لنا أو تسقط السماء كما زعمت علينا والملائكة قبيلا أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا ومنع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى إلا قالوا أضغاثنا بشرا رسولا قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا كفى بالله شهيدا بيني وبينكم إنه كان بعباده خبيرا بصيرا ومن يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد لهم أولياء من دونه ونحشرهم يوم القيامة على وجوههم يوم ثم مأواهم جهنم كلما حوزتهم سعيرا ذلك جزاؤهم بأنهم كفروا بآياتنا وقالوا إذا كنا إذا عرفاتنا إنا لمبعوثون حرا جديدا أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق منها وجعل لهم أجلا لا ريب فيه ما مطالبون إلا كفورا لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إلى الله قد وجدت للباب وكان ميزان ولقد آتينا موسى 9 آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا أراد أن يستفزهم وقلنا من بعده لبني إسرائيل اذكروا الأرض فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم حفيظا وبالحق أنزلنا وبالحق نزلنا وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا
فرحنا لترى على الناس على الموت ونزلنا تنزيلا وآمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليه يخرون إلى النار سجدا ويقولون سبحان ربنا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها قل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين آمنوا الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم يقولون إلا كذبا لعلك باخع نفسك على آثارهم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا جعلنا ما على الأرض زينة الله ليبلغ إلى البصر عملا لجاعلون ما عليها سيدا جلوسا أصحاب الكهف والرقيم كانوا بآياتنا عجبا والفدية إلى الكهف قالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا فقرنا من سنين عددا وبعضناهم للعلم أي الحكمة هذا لما لبثوا قلت عليك نبأهم إنهم فتنة آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لم ندعو من دونه هؤلاء قوم اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تغرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله فيأتي الله وهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوسيط أو اضطرد عليهم لوليت منهم فرارا ولم يريد منهم ربا كذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فأمروا إلى ذات ما بلدكم رزقا ولا تردوا فلا يشرن بكم أحدا يظهروا عليكم يرجموكم أو يهدوكم في ملة فلن تفلحوا إذا أبدا وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم وجعل ربهم أعلم بهم على الذين أغلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا منها ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا ولا تقولن لجاهل باهرا ذلك إلا أن يشاء الله واذكر ربك إلى نزيد وغسى يدي لرب الأكرم من هذا رشدا فيك في
له غيب السماوات والأرض واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تضف منام الله علينا وتوعوا وكان أمره فرطا وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وهي تغيث وادوا للماء كالمهل وبئس السلام والسلام مرتفع الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من ذلك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفعا واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بالنخل وجعلنا بينهما زرعا الجنتين وفجرنا خلالهما نهرا وكان له ثمر الساعة قائمة وإن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا قال له صاحبه ويحاوره أكبرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا لكنه والله ربي ولا أشرك بربي أحدا دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله يدرني أنا علم كمال وولدا عسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها أنهارا من السماء فتصبح سعيدا سلما ويصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له نعما وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها ويا خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا ذلك الولاية لله وهو خير ثوابا وخير حقوقا لهم مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح كل شيء مقتدرا المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربنا ثوابا وخير عملا ويوم تسير الجبال وترى الأرض باردة وحشرناها فلم نغادر منهم أحدا وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة فارتحمتم أن لم نجعل لكم موعدا ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها وجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دونه وهم لكم عدو مثل الظالمين بدلا أشهدتم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوا فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا وأظلموا النار فظنوا أنهم واقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا ولقد صرفنا في هذا القرآن
للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم عذاب وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوا في آذانهم فليهتدوا إلى الأبد وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذ بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد أن يجزوا من دونه وجعلنا لملكهم موعدا قال موسى لفتاه أجعلني ما نسيه ثم أجعل سبيله في البحر سربا فلما جاوزا قال لفتاه آتنا من سفرنا أرأيت إذا وينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنساني إلا الشيطان أن أتى سبيلا في البر عجبا غير ذلك ما كنا نبغي بردة على آثار ما قصصا وجد عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما له موسى نتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا إنك لن تستطيع معي صبرا وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا فإن اتبعتني فلا تدرني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عذرا فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما أقول لك إنك لن تستطيع معي صبرا والله إن سألتك عن شيء شيئا فلا تصاحبني أبدا من لدني عذرا فانطلقا حتى إذا أتيا قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجد فيها جدارا يريد أن ينقضها فأما قال لو شئت لأتيت عليها قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت عليها وكان ولا ملك يأخذ كل سفينة غصبا أما الغلام فقال أبواه من عند وجدنا غير ما كان وكبرا أن يبدلهما ربهما خيرا من زكاة وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك فأعطوهما في ذلك تأويل ما لم تستطع عليه صبرا ويسألونك عن ذي القرنين وسألت عليكم من ذكرى لهم من الذي وآتيناهم من كل شيء سببا إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين
السدين وجد من دونه مقام لا يكاد قالوا يا ذا القرنين إن ياجوج وماجوج يفسدون في الأرض مكني في ربي خير آتوني زبر الحديد حتى إذا سوى بين السدود قال انفقوا حتى إذا جعله أن يذروا وما استطاعوا له نقبا هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعل ذلك وكان ربي يومئذ يموت في بعد وقت بالسور فجمعناهم جمعا يومئذ للكافرين عظما الذين كانت أعينهم في غطاء كانوا لا يستطيعون سماعا أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء أعتدوا جهنم للكافرين نزلا ننبئكم بالأخسرين الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فعبد الأعمال فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا فيها لا يموت عنها قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربي فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا صلي على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل الكرماء نورا في الأرض ليس له ذل وهل شاذل على الضياء رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل هم الكرماء كان في الليل ينظر شيئا لديه الضياء والظلماء رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل هم الكرماء بالخلف يرى الناس فالخلف لديك أنه تلقاه رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل هم الكرماء على الآل من هم الكرماء صل وبارك عليه صلى الله وسلم فاتحة فاتحة